البنت دي لما كانت مع جوزها بيكون في حرامي تحت السرير، بس بيسمع الصوت ان ده صوت مراته وبيستغرب جدا، وعشان يتاكد هي مراته ولا لا بيرن عليها وتليفونها فعلا بيرن، وبيقدر يهرب ويخرج على بره، وبيكون مصدوم ومش فاهم مراته بتعمل ايه مع واحد غريب، وبيقرر يروح على البيت ويواجهها، بس بيفتح له صاحب البيت وبيقول له معلش ممكن كوبايه ميه، وبيقول له ماشي، ولما بيروح يجيب له الميه بيدخل على الاوضه عشان يدور على مراته، بس مش بيلاقيها موجوده، وبيجي صاحب البيت وبيزعق له وبيقول له انت ايه اللي دخلك هنا، وبيقول له معلش هسيبه الحمام، وهو بيكلمه بيلاقي ان هو لابس الساعه الدهب بتاعته، وبيعرف ان ده حرامي وبيضربه لحد ما بيغمى عليه، ومراته بتيجي وبتقول في ايه وبيقول ان ده حرامي، وبتتصدم لما بتشوف ان ده جوزها، وبيحطه على السرير وبيقول لها خلي بالك منه لحد ما يجيب البوليس واجي، ولما بيمشي بتطلع عليه ميه وبتصحيه، واول ما بيصحى بتقول له انت بتعمل ايه هنا، وبتعصب وبيقول لها انت اللي بتعملي ايه هنا، وبتقول له ده راجل غني وانا كنت بحاول اقلبه في اي حاجه، وبيقول لها حسابي معاكي بعدين، وتخليه يفتح الخزنه ويسرق الفلوس والدهب اللي فيها، وهو ماشي بيقول لها انا خليكي تندمي على اللي انت بتعملي معايا ده، وبعد شويه بيجي ومعاه البوليس، ومراته بتجري عليه وبتقول له ده ضربني وهرب، وفجاه بيندى عليه وبيقول له لا انت هنا، والبنت بتستغرب جدا عشان ما هربش، والراجل عجوز بيقول له انت ما هربتش ليه، وبيقول له عشان جاي اعرفك حقيقه مراتي، وبيقول له مراتك ايه دي مراتي انا، وقلت انها متجوزهم هما الاثنين، وده عقاب عجيب جدا في البلد عندهم، والبوليس بيقبض عليهم هما الاثنين.